السلام عليكم خوتي خواتاتي. في هذا الفيديو غادي نحاول نوضح للمتعلمين المبتدئين كيفاش يديروا يمرروا مستويات السرعه بطريقه احترافيه، بمعنى كيفاش يدوزوا لي فيتيس بطريقه سلسه. اذا كما كتلاحظوا معايا عندي هنا، هذا هو اللوفي د فيتيس، هو هذا اللوفي د فيتيس. هذا الفوق ديالو مرسوم واحد النقش، يعني هاد الشيمه هذه هي اللي كتحدد الاتجاه ديال مستويات السرعه. وإلا كتلاحظوا عندي بروميي و دوزيام في نفس الاتجاه، تروازيام و كاتريام في نفس الاتجاه، سانكيام و مارش اريير في نفس الاتجاه. اذا باش نسهل عليكم كيفاش ديروا تحكموا مزيان في اللوفي د فيتاس، غادي نحاولوا نعطيو الليد ديالنا ثلاثه ديال الوضعيات. وضعيه مستقيمه غادي تدوز تروازيام و كاتريام، وضعيه مايله لليسر غادي تدوز بروميي و دوزيام، ووضعيه مايله لليمين غادي تدوز سانكيام و مارش اريير. اذا قبل ما نبداو في تمرير مستويات السرعه، ضروري ما نعرفوا المتعلمين المبتدئين بشنو كنقصدوا ببوان مور. يعني بوان مور او لا الوضعيه الحياديه كتعني ان الموتور مفصول على الروايد، يعني ما كاينش شي ارتباط بين الروايد والموتور. هذا هو بوان مور. يعني فاش كنبغي ندوز الفيتاس ضروري ما نورك على اللومبرياج حتى للحد، يعني افون، ومن بعد كنشوف كما قلنا الوضعيه ديال يدي كنشدها بحال هكا ونتكي مزيان اليسار. يعني هذه هي بوان مور. يعني بوان مور كيفاش غادي ندير نعرف اللوفي د فيتاس واش بوان مور ولا لا؟ يعني الا بغيت نعرف اللوفي د فيتاس واش بوان مور ولا لا، يكفي انني نتكي الفيتاس اليسار ونطلق، او لا اليمين ونطلق. اذا هنا شنو كنلاحظوا انني فاش كنتكي اللوفي د فيتاس اليسار كيحاول هو يدفعني لليمين، وفاش كنتكي اللوفي د فيتاس اليمين كيحاول هو يدفعني لليسار. علاش؟ حيت اللوفي د فيتاس لتحت عنده واحد الرسول، بمعنى واحد النابض. هذاك النابض شنو كيحاول يدير؟ كيحاول دائما يمشي عكس الحركه ديال اليد ديالي. الا مشات اليد ديالي لليسر كيحاول النابض يجرها لليمين، الا مشات اليد ديالي لليمين كيحاول النابض يجرها لليسر. اذا هذه هي الطريقه باش كنعرف الطوموبيل واش بوان مور ولا لا. يعني الا بغيت نعرف الطوموبيل واش بوان مور ولا لا، يكفي انني نتكي اليد ديالي لليسر ونطلق، او لليمين ونطلق. الا رجعت لبلاصتها كيعني بانني في بوان مور، يعني نقطه ميته، بمعنى ما داخل حتى شي فيتاس. اذا دابا غادي نحاول ندوز مستويات السرعه بالتدريج. اذا غنورك على اللومبرياج هو الاول، وغنحاول ندير بروميي. يعني الوضعيه ديال اليد ديالي خاتكون هكا مفتوحه واحد شويه، غنتكي مزيان اليد ديالي لليسر وما نطلقش الفيتاس وندفع ديريكت للقدام بحال هكا. هذا هو بروميي. الا بغيت ندير دوزيام يكفي انني نشد لوفي د فيتاس باليد ديالي بحال هكا ونتكي على اليسار ونرجع بشويه اللور بحال هكا. هذا هو دوزيام. تروازيام كاين هنا، بمعنى غندير بعدا بوا مور بحال هكا وندفع ديريكت للقدام. هذا هو تروازيام. الا بغيت ندير كاتريام يكفي انني نشد لوفي د فيتاس باليد ديالي هكا في وضعيه مستقيمه ونرجع لوفي د فيتاس اللور بشويه. هذا هو كاتريام. سانكيام ضروري ما نرجع لوفي د فيتاس لبوان مور، عاد نتكي اليمين مزيان بحال هكا وما نخليش يدي ترجع. يعني كنتكي ونبقى شاد لوفي د فيتاس باش ما يعاودش يرجعني لبوان مور. يعني كنتكي لوفي د فيتاس وندفع ديريكت للقدام. يعني هذا هو سانكيام. لا مارش اريير ضروري ما نرجع لوفي د فيتاس لبوان مور ونتكي مزيان اليمين وما نطلقش الفيتاس، كنتكي اليمين مزيان ونرجع للور. هذا هو لا مارش اريير. بغيت نرجعو لبوا مور غير اون فوا كندفع لوفي د فيتاس للقدام بشويه، هو راسو كيقلب على النقطه ديال بوا مور وكيحبس فيها بحال هكا. ها هو حبس دابا في بوان مور مزيان. يعني دابا
مررنا مستويات السرعه بطريقه تدريجيه، يعني من الصغير للكبير. دابا غادي نحاولوا ندوزوا لي فيتاس بطريقه عكسيه، بمعنى من الكبير للصغير. يعني غنبداو دابا بسانكيام، يعني قلنا الا بغيت ندير سانكيام كنتكي يدي مزيان اليمين وندفع ديريكت للقدام. الا بغيت ننتقل عفوا من سانكيام لكاتريام، شنو كندير؟ اول حاجه كنرجع لو فيتاس للبوان مور بحال هكا، وكنهبط الفيتاس ديريكت للور. هذا هو كاتريام. الا بغيت ننتقل من كاتريام لتروازيام يكفي انني نخلي يدي في وضعيه مستقيمه وكنطلع الفيتاس ديريكت للقدام بحال هكا. هذا هو تروازيام. الا بغيت ننتقل من تروازيام لدوزيام ضروري ما ننتقل لبوان مور هو الاول، عاد من بعد كنتكي الفيتاس اليسار مزيان وما نطلقوش، يعني كنتكي الفيتاس ونخلي يدي متكيه ونرجع للور. هذا هو دوزيام. الا بغيت ننتقل من دوزيام لبروميي يكفي انني نتكي يدي من التحت ونطلع ديريكت للقدام بلا ما نرجع لبوامور عاد ندير برومي، وكنرجع ديريكت للقدام. هذا هو بروميي. اذا دابا غادي نعاودو نرجعوها لبوان مور بحال هكا، يعني هذا هو بوان مور. كنتمنى ان الشرح يكون واضح، وكنتمنى كذلك انني نكون استطعت نفهم لكم كيفاش ديروا تعاملوا مع لو فيتاس بطريقه سهله وبطريقه بسيطه. دابا بقى لنا نذكركم بواحد المعلومه. اذا دائما فاش كتكون الطوموبيل واقفه وكنبغي نقلع بها، يعني كنبغيها تحرك، ضروري ما نقلعها بالمستوى الاول، بمعنى بروميي. علاش؟ لان بروميي هو المستوى الوحيد اللي قاد باش انه يحول الطوموبيل من الحاله ديال السكون للحاله ديال الحركه، بمعنى ما يمكنش لجي فيتاس اخر انه يحرك لنا الطوموبيل من غير برومي. يعني برومي عنده واحد القوه كبيره باش يخلي الطوموبيل تحرك.